ليه 8؟ 8 كتير، ما جوزها اللي هتهنى على ده كله. انا بقول كفايه 4 والباقي كله نقسمه علينا. كفايه كلامك اللي زاد لبش يا حمدان. بعدين اللي بتتكلم عنه ده جوزها اللي اختارها من بين البنات كلها، جوزها اللي قال غاليه وبس. وبعدين الموضوع ملوش صالح بجوزها وغيره، اللي كتبته ده حقها بشرع ربي، حقها وحق عيالها. انا بقول بس يا منصور ما تقولش حاجه تانية يا حمدان. لو مش راضي بنصيبك سيبه على الترابيزه ومشى من قدامي. قوم. ايه ده بس يا اخويا، ايه ده؟ هدي اعصابك. مين دي اللي مش راضي بنصيبه؟ ده عسل ونعمه من عند ربنا. انت لسه قاعد، ما تقوم فز خالص. ايه ده بس يا اخويا، ما بحبش اشوفك كده يا منصور.